بونجور مي زامور، كي صبحتوا؟ كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان الامور ديالكم تكون بخير وعلى خير. كيف ما كتشوفوا انيسه جات لفرنسا، وملي كنجي لفرنسا كيبدا الدوران، كيبداو لي فلوغ، كيبداو لي سونتر كوميرسيال، كيبدا المارشي. اليوم اللي هو اول مره من نهار جيت غادي نمشي لواحد السوق اللي كيتعتبر من اكبر الاسواق اللي كيكونوا هنايا في فرنسا، وكيكون غير جوج المرات في العام في كل منطقه. قلت علاش لا، بما انني غادي نمشي اول مره غادي نكتشف الدنيا شنو كاينه. قلت نديكم معايا باش نتوما تكتشفوا معايا ودوروا معايا واحد شويه وصافي. ولكن اليوم قبل ما نمشي غادي نتقاسم معكم الفطور ديالي، غنتقاسم معكم المكياج ديالي اللي غادي يكون خفيف ظريف، غنتقاسم معكم شنو غادي نلبس، وغادي نمشيو للمارشي اونصامبل ونشوفوا الا لقينا شي حاجه غادي ناخذوها، ولا لقينا شي حاجه يعني زوينه عجباتنا وشريت شي حاجه، راه غادي نتلاقاو في الاخر ديال لا فيديو باش نتقاسم معكم. ما تمشيو فين، نعاودو نتلاقاو. كيف ما كتشوفوا هذا هو الفطور ديالي اللي خاصني مابقاش نفطر به، حيت اشاك كنقول صافي غادي نبدل هذا لوغيتم هذا، غادي ناكل داك شويه يكون شويه ديال ريجيم، ناخذ شي سيريال اللي ما فيهش لو سكر وداكشي بحال هذا راه كارثه. مي انا فريمون عرفتي كيحمقني هذا الكونفليكت هذا، راه ما يمكنش لكم تخيلوا شحال كيحمقني. هذا انا نقدر ناكل دابا هاد لو بول هذا نقدر ناكلو هكا بوحدو بالحليب كاع. فوالا فطوري. بما اننا سالينا الماكله، سالينا كلشي غير فطرت. المهم غادي نتقاسم معكم المكياج غنخرج به. غادي نحاول انني غادي ندير مكياج يعني ما غاديش يكون ترو شارجي، ما غاديش ندير فيه الفون دو تان حيت غادي نغل السوق، يعني ما كاينلاش نديرو هادشي كامل ومع الحراره ما كاينلاش. ديكو اليوم غنتقاسم معكم ميكاب سون ميكاب اون بو دير، المهم سميوه نتوما كيف ما بغيتو. اول حاجه غنبداو بها هي الحجبان ديالنا. غادي نشط الحجبان ديالي بحال ما هكا الفوق دائما كيف ما كنقول لكم. لو بانسو غادي نخدم بالكريون ديال اسونس راني خديته في المغرب داير 20 درهم. المهم غادي نخدم السطر التحتاني هو الاول، عاد من بعد غادي ندوزو للفوق. نحاول انني نبقى غدا في الخط ديال الحجبان، يعني ما نهبطش لتحت بزاف. فوالا ابخي غادي نمشي للسطر الفوقاني وغادي ندير له بحال ما هكا. غادي نعمر الوسط مزيان. فوالا ودابا غناخذ لو بانسو ديالي، ما غاديش نورك عليه مزيان، هانتوما غير شويه شوف. ناخذ المشيطه ديالي فوالا. ساليت الحاجب هذا كيف ما كتشوفي يعني راه سي فاسيل، سي ماشي شي حاجه اللي فريمون ترو كومبليكي. غادي نكمل الاخر ونعاودو نتلاقاو في الايلاينر. دونك كيف ما كتشوفوا كملت الحجبان ديالي. غادي ندوزو المرحله الثانيه وهي الايلاينر ديالنا. ها هو غنخدم بهذا ديال سيفورا. الا ما عندكمش سيفورا تقدروا تخدموا بميبلين، يعني تشريوه ديال ميبلين. فوالا رسمت هذاك الخطيط، من بعد غندير بحال هكا. غنحاول انني نخدمو يكون شويه رقيق. عرفتش كيبان لكم مزيان ولا لا. عرفتوا واش نخليه بحال هكا ولا نزيد نغلظو واحد شويه. غنحاول انني نغلظو واحد شويه. غادي نجر هذا هنا
وغادي ناخذ الكريون هذا الفوتر ديالي فوالا. غنمشي لهذا نكملو باش ما نكثرش عليكم في لا فيديو. عاد نتلاقاو من بعد. دونك كيف ما كتشوفوا هنا ملي كملت الحجبان ديالي كملت العينين ديالي، هنا غيبقى ليا الاختيار واش ندير الفون دو تان واش ما نديرش الفون دو تان، واش ندير لونتي سير. انا بصراحه ما غندير والو، ما غندير لا اونتي سير لا فون دو تان. غادي ندير هاد لا كريم هاد ليكرون هادي ديال اوسيان. صراحه هادي راه زوينه ودائما كنهضر لكم عليها. فوالا كتعطيك واحد لا بريونس زوينه في الوجه ديالك. اي ابري غادي نخدم بالماسكارا ديال ايسونس الخضراء. كما كتشوفوا من بعد ما درت الماسكارا ابري غادي ناخذ البرونزر ديالي اللي غنخدم بهذا ديال لوريال اللي دائما كنتقاسم معكم. فوالا ها هو. انا ما عرفتش علاش ملي كنكون ما دايراش الفون دو تان ولا ما دايراش شي حاجه كيعجبني هاد البرونزر ديالي نخدمو هنا هكا. كندير بحال كنبرونزي هاد البارتي هادي كامله كنبرونزيها. ما عرفتش كيعجبني راسي هكا اكثر. هنا واحد شويه، غير واحد شويه، وهنا ضروري الفوق عاوتاني هنا واحد شويه. فوالا ودابا غادي يبقى لنا لو روج علير. غنخدمو شي روج علير يكون عندنا مفتوح بزاف، شي حاجه تكون ترو كلير باش ما يجيناش مكياج. حنا دايرين مكياج سامبل ونجيو للعكر ونديرو عكر اللي يكون ترو شارجي. نو غنحاول اني ندير واحد العكر اللي غادي يكون تقريبا في اللون ديال الفم ديالي باش ما يجيني داكشي يبقى زوين. عرفتي ريحتو شحال فنه. دونك كيف ما كتشوفوا كان هذا هو لو فينال اللي كنتمنى انه يكون عجبكم. وما تنساوش تخلي دي كومونتير وتقولوا لي كيف جاكم من التحت. والا بغيتوا راه بوتيتر ماشي الا بغيتوا راه غادي ندير لكم بروشينمون اون فيديو في يوتيوب اللي غادي نخدم لكم بها بمكياج اللي شريتو معايا من المغرب اللي رخيص بزاف وغادي يكون مكياج تقريبا بحال هذا الستيل هذا. يعني مكياج اللي يكون سامبل مي غادي تكون في اون فيديو يعني باش نشرح لكم فيها اكثر وما نديرش لكم فيها التسريع باش تركزوا معايا اكثر. دونك فوالا بما اننا سالينا دابا المكياج ديالنا غادي نوضوا للبسه وغادي نشوفوا شنو غنلبسوا اونصومبل. دونك فوالا كيف ما كتشوفوا هذه هي لا روب الاولى اللي قلت غادي نلبسها. المهم هذه بالنسبه للناس اللي ما متبعينيش في الانستغرام راني كنحط دائما لي ستوري في الانستغرام اون فوا كناخذ شي حاجه ولا كنلقى شي حاجه شويه رخيصه كنتقاسمها معكم في الانستغرام. البنات اللي باقي ما دخلوش الانستغرام دخلوا الانستغرام ديالي مرحبا بكم. تما غادي تلقاو حويجات غتلقاو دي فوتو دائما تما كنكون حاضره دائما لي ستوري. سميت الانستغرام ديالي انيسه خان نفس سميه اللي كاينه في القناه ديالي. انا غادي نحاول انني نخلي لكم لو نو هنايا ديال الانستغرام. هاد لا روب هادي كنت خديتها اون بروموسيون لقيتها في واحد المغازان ب 10 اورو. فريمون زوينه بزاف الوغ كو هما راه كانوا دايرين 30 اورو 25 اورو ولقيتها ب 10 اورو وانا نقول بوركوا با غادي ناخذها حيت صراحه زوينه ترو كلاس. وفاش كنلبسها كنحس براسي مرتاحه 100% يعني ما مديرونجينيش من شي بلاصه. ومع سندي لاصاك وهانتي خرجتي قضيتي الغراض ديالك بلا ما تبقاي مصدعه راسك اشنو اش من تريكو خاصني نلبس اش من سروال غادي نلبس. المهم هذه هي الاولى. دابا غادي ندوزو لا روب الثانيه اللي بغيت نوريها لكم وابخي غادي نشوفوا اشنو باش غادي نخرجوا.
وهذه هي لا دوزيام غوب اللي ديجا الناس اللي متبعيني في الانستغرام ديجا شايفيني بها. صراحه هذه اون غوب اللي خديتها من شيئين. السمطه ديالها ما عرفتش فين تودرات، ديكو درت لها هاد السميطه هذه، وهاد السمطه هذه حتى هي راه واخداها من شيئين. الناس اللي غادي يسولوني على لو لين ديال هاد لا غوب هذه راه غادي تلقاوه في لا فيديو ديال المشتريات ديالي من ديال شيئين، راه غير لا فيديو اللي كنت حطيتها ديغنيامون في القناه ديالي نيت. غادي تلقاو تما هاد لا غوب هذه، غادي تلقاو لي لين في الديسكريبسيون ديال هاد لا غوب ديال لا سانتور ديال d'autres articles bien sûr. Et voilà, donc دابا انا حيره ما بين هذه وما بين هذيك لا بروميير. صراحه حتى هذه زوينه، عرفتوا فاش نلبسها فريمون كنبقى ترو اليز. بارده يعني ما كتسهدنيش فاش نلبسها، والثوب ديالها حتى هو زوين. مي جو بونس كو غادي نلبس الاخرى. علاش؟ حيت هذه كنلبسها بزاف. هذه فيما كنكون خارجه كتبان ليا غير هي، مع تبارك الله خضره كتبان ليا غير هي. كنهزها كنلبسها، واخا هي جات زوينه مي نخليوها لشي خريجه، تجي شي خريجه احسن. غنلبس الاخرى باش نديها معايا باش نمشي بها للمارشي وصافي نبدلو واحد شويه. دونك فوالا مهم صافي انا غنلبس الاخرى ونخليكم دابا ونتلاقاو في المارشي. غرو بيزو. Come a prepararti والله 15 euros. Merci, au revoir. Oui, c'est pyjama vieux, très bien. Allongez. غوغو لي زامي، الوغ من بعد ما درنا لو تور في لو مارشي دابا جا الوقت باش غادي نتقاسم معكم اشنو خديت. بصراحه ما خديتش بزاف ديال الحوايج، ولكن خديت شي حاجه اللي قليله ولكن فريمون عجبتني واقتنعت بها 100%، وان شاء الله حتى نتوما غادي تعجبكم. اول حاجه غنبداو بها يعني اكثر حاجه اللي حمقاتني بزاف وهو هاد المونطو هذا فريمون اللي حمقني اصلا. هاد الستيل هذا كان عجبني، ديكو لقيتو عند واحد السيده وبعثوا ليا غير ب1 اورو. انا غنخليكم دابا هنايا باش تشوفوه معايا ملبوس ونعاود نتلاقاو. هاي فوالا، دونك كيف ما كتشوفوا هذا هو هذا شنو نقولوا فيست ولا بيتي مونطو اللي شريته. شفتيني خلص السيده فريمون هذا لو مونطو هذا ما يمكنش لكم تخيلوا شحال حمقني. عرفتيو الستيل ديالو جاي خطير. شوفوا الكمام كيف دايرين، واعر بزاف. هذا نورمالمون ما غاديش نلبسو مع سبرديله، غنلبسو مع دي بوط غادي يجيو حسن وبزاف. غير ما فياش اللي يجبد لي بوط، مع لي بوط عندي معلقين الفوق فواحد البلاصه، قلت لبسو غير مع سبرديله باش نوريه لكم. فريمون ترو جولي. المهم ما تنساوش نتوما تقولوا لي هادشي كيفاش جاكم، واش فريمون زوين يعني يستاهل. اون بليس دو سا راه غير 1 اورو، يعني ما كاينش شي حاجه اللي نقدروا نقولوا عليها ما يستاهلش. 1 اورو واخا الواحد يلبسو غير مره واحده ولا 2 المرات ولا 3 المرات راه مزيانه. مي فريمون جادور. هذا ان شاء الله راه حتى يبدا الشتاء وندير لكم ديالو كبوك، وبيان سور راه غنعاود نلبسو حيت فريمون j'ai adoré 1 euro 10 دراهم 12 درهم 260 ريال. هذا 260 ريال مي سي با بوسيبل. عرفتو ميم ستيل ديالو الديزاين ديالو جا واعر بزاف. جادور. دونك كيف ما كتشوفوا كان هذا نقدروا نقولوا احسن عشر درتو بارابور الستيل عجبني، والثمن حتى هو كان جد مناسب. وحاجه واحده اخرى شريتها هي هذا لو فاز هذا اللي صراحه حمقني. شوفوا راه باقي جديد. هذا نورمالمون راه ديال ميزون دو موند، داير نورمالمون 23 اورو 23 اورو. خديته انا فقط ب 8 اورو. صراحه اشنو وقع، خديت من عند هذا
ومشيت كندور. من بعد هذا جاني تشوا ديرونجون باش انني ندور، وهو عرفتي يقدر يتهرس ليا في اي لحظه. عاودت رجعت عندها وخديت من عندها هذا، ها هو انا غنوريه لكم حتى هو من بعد. وقلت لها واش سي بوسيبل نخليهم عندك؟ قالت لي اوكي با بروبليم. مشيت كندور وساليت صافي ملي كنت غادي نرجع بحالاتي، وهادو كانوا عندها غير جوج، وقلت لها 5 اورو ما بغاش تنقص ليا صافي، وخديت من عندها هذا ب 8 اورو. دونك خديت من عندها ب 8 اورو، عاد من بعد خديت من عندها هذه. ملي ضربت واحد لو تور ورجعت عندها باش ناخذ لي زارتيكل ديالي، قلت لها دابا بقى عندك غير واحد، واش ما تبيعيش ليا ب 5 اورو؟ قالت لي اوكي با بروبليم، وبعثوا لي ب 5 اورو. الو خديت جوج، واحد ب 8 اورو وواحد ب 5 اورو، واحد خليته ليا انا، واحد ديته لدار عائله راجلي. صراحه ترو جولي، عجبني بزاف. هذه راه كتحيد، الا لاحظتوا معايا راه كتحيد، ولكن من الاحسن غادي نخليها. من بعد غادي نشوف الورد اللي غادي ندير فيها، وراه نتقاسموا معكم ان شاء الله في شي توغ ديال الدار ولا شي حاجه بحال ما كان نعاود نوريه لكم. دونك واحد ب 8 اورو، واحد 5 اورو. وهاد لابوجي هادي حتى هي راه ديال ميزون دو موند، هادي نورمالمون دايره 15 اورو، ما عرفتش غتبان لكم دايره 15 اورو. خلاتها ليا ب 5 اورو، خديتها من عندها ب 5 اورو. صراحه ترو جولي مع هاد الاون بوا، زوينه هاد لا كولور هادي. ان شاء الله انا غادي ندير واحد دو تيم اللي غادي يكون كامل دوغي ولا بوا هكا، يعني هاد لا كولور هادي. وصراحه هذا مع هذا غادي يجيو بجوجهم زوينين، الا حطينا واحد حدا واحد غادي يجي زوينين اسورتي. ابري خديت هاد الطبيصلات هادو اللي لقيتهم. عقلت على دوك الجبيبنات اللي كنت وريتهم لكم في لا فيديو اللي كانت قبل، اللي جبتهم معايا من المغرب. فاش مشيت وانا نلقى وحدين جوبونس مغاربه كيبيعوهم، وخديت من عنده هاد جوج اللي عجبوني بزاف، ها هما. بعتهم ليا بجوجهم بواحد اورو. الصراحه غير ما تشطرتش معاك، كنت شطرت معاك كنت غتخليهم ليا واقيلا غير ب 50 اورو 50 سنتيم. المهم هادو بجوجهم خديتهم من عندها بواحد اورو، 1 اورو. وكان عندها وحدين اخرين واعرين، وانا يلاه كنشوف فيهم ويجي واحد الراجل باينه فيه مغربي وماماه مغربيه وما يهز داكشي كامل. كانوا وحدين مدورين خداوهم كاملين، واحد الباك كان فيه شي 6 خداوهم، وكانوا وحدين كاري حتى هما فيهم شي 5 خداوهم. واحد الموديل واحد اخر بيض كانوا فيه حتى هو شي 6 خدا هادو كاملين من عندها ب 5 اورو. وانا اوغوزمون بقيت شاده في هادو، كل ما بقيت شاده فيهم كنت داهم حتى هما. المهم عجبوني صراحه، زوينين بزاف، خديتهم بواحد اورو بجوج. ابري خديت واحد الصبيبيط. قبل من الصبيبيط خديت هذا مالكي لا تخوس هادي وانا ناخذها اون كوير 1 اورو. انا كيعجبني صراحه هذا الستيل شويه اونسيان، فهمتوني، باقي جديد، هانتوما باقي جديد اون كوير. الستيل ديالو شويه قديم. المهم عجبني هذا التخوس، ما عرفتش علاش عجبني. خديته عندها بواحد اورو، عند واحد السيده كانت حاطاهم 1 اورو. واللي عندها ضر ولي شوفوا نهضر فين مخشيين كره جاب الله ما تهرسوش. وخديت وحده لقيتها حاطه الشفار كتبيع فيهم بواحد اورو، صراحه زوينين بواحد اورو. وخديت هاد الصباط هذا اللي ما عرفتش حمقني صراحه، هو عجبني او ميم طون ندمت ملي خديته، مي بون سي با غاف. المهم عجبني هاد الصباط. انا شوفوا انا جو سوي فان ديال هاد لو ستيل هذا ديال الصباط، فان تيلمو انا شوي ترو سبورتيف وتعجبني السبور وكنحماق على السبور، ولكن جيني حتى لا كلاس ما عرفتش انا كتجيني هاد الصباط هادو ما نعرف انا في راسي كتجيني سير فري كلاس توا. هذا هو لو كلاس اللي كان شحال هادي. المهم انا تعجبني هاد الستيل هذا ديال الصبابط، جادور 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 جادور. علاش خديته وعجبني وعلاش ندمت من بعد. المهم عجبني بزاف حيت لو ستيل ديالو زوين، لا مارك يعني اون مارك اللي زوينه، لا كاليتي ديالو واعره، باقي جديد باقي نقي. خديته ب 5 اورو كيلكو شوز دو توب، يعني 5 اورو راه فريمون صباط ب 5 اورو دو كاليتي واعره، راه عجبني الحال. الا لاحظتوا هنا راه في الدان وهنا راه بالجلد، مي زوين بزاف. ولكن المشكل فين كان هو انني انا كنلبس 39 وهذا كان 40. هو ما جانيش واسع بزاف، ولكن راه كوميم 40 ماشي 39. انا دابا خديته قلت غادي ناخذ لي واحد الفراشه، غادي ندير هنايا واحد الفراشه باش كومسا يجيني مزيان. غادي نلبسو جاني مزيان هو هذاك في المشيه، ما جانيش مزيان راه غادي نعطيه لماكوزين، سي با غاف، حتى شي حاجه ما ضايعه، مي كتبقى شي حاجه اللي فريمون غزاله بزاف. صافي دونك المارشي هادشي اللي خديت من المارشي. كنتمنى انه يكون عجبوكم. عرفتي دابا كيبانوا لي واحد المخدات هنا كنت خديتهم وهما ماشي من المارشي، غير كنت خديتهم مع باقي مسدودين وانا مبليهاش نوريهم لكم. المهم هادو خديتهم من بوت ولا بغوت
واحد المغازا هنا ديال لا ديكو وداكشي بحال السيت ديال ايكيا مول سميتو بروت جو بونس. المهم لقينا هادو دايرينهم اون بروموسيون، عجبوني شويه ارتيزانا عجبوني ومنفوخين يعني فيهم القطن من الداخل. خديتهم ب 7 اورو، كانوا اون بروموسيون 7 اورو ونص ولا 8 اورو، نقولوا 8 اورو. خديت من عندهم جوج، هذا الموديل وهذا الموديل 8 اورو. المهم هذا بالنسبه للناس اللي تقدر دابا تكون كتفرج فيا وشي وحدين فرنسا وباغيهم ولا شي حاجه، هادو راه ماشي من المارشي، راه خديتهم من بروت. دونك فوالا كيف ما كتشوفوا كان هذا هو الشرايط ديال اليوم اللي كنتمنى انهم يكونوا عجبوكم. وما تنساوش تخليو لي التعليق ديالكم الزوينه وتقولوا لي كيف جاكم هادشي، شنو اللي عجبكم اكثر. وما تنساوش ما تخرجوش من القناه ديالي بيان سير حتى ديروا ابوني ودقوا على الجرس الصغير باش دائما يوصلكم الجديد، باش كومسا تدعموني ونبقى نعطي اكثر ونزيد اكثر وندير اكثر المجهودات ديالي. وصافي دونك فوالا باش ما نطولش عليكم نخليكم ونتلاقاو في انوتر فيديو ان شاء الله. على بروشين، غرو بيزو.